سلام طنا هبلي استخبركم تخاتلتي سلودا ميديا لما وين كنت استلمده زيناتات زعلت حيزلكم قريبا لخو حبركم ناصنحو فلما بيت مخري مينسترات لمو معلتي أبا زكايدو مبل 52 سرع أخيبا أبا استفلالي قدايات تميايتو فلما بيت مخري نأواج جمرك نممحياش زغر برق أواجون تزراربهم لولو إذي حجزو لأواج جمرك نحيالو عمتات أبا قبري كابا زوعل بمنبارو دنقاقتات اتي أواج مس درجة معبالا أهقراوي نقدين مسمعمع أبا هاجرنا أن عباية زغيد زلو إندستري مانوفاكتشرينج نممعبال نمدقاف كم أون حقاو نقدن إنفستمنت نمتبع إتأواج نممحياش تداليون قريبون يو بيت مخري أبا أواج إمامة سفح مي دحر مكيادو نتا أواج توساق التواتات حيزو نابا بايتو كالتزبي كم محلالفو بمولو دمسي توسينو اللو قصيلون بيت مخري أبا رقيق دنبي بزعبا متبع قبرن كرزن إنفستمنت تزراري بولو اترقق دنبي أبا قطباوي عبيت هاقرنا لعول أبركتو زلو من قدام الناس زوهابو من عودتات إنفستمنت أبا قمت سأتوا كم أول لعول كابيتال زيت ألبو عودتات إنفستمنت أبا قمت سأتوا أفز ما مسرت سقابر سرعة متبع إنفستمنت نمتكال أدلاي خوينو سلسترخب أيو تداليو قريب زلو بيت مخري بزعبات دنبي بسافيحو دحر مزتاين صقاتات بموسخن اتدنبي أبا فيدرال نقارت غازيتا كابزحت تملعلت جميرو أب قبري كوعل بملو دمسي توسين اللو سالساي أب موداتا اتبيت مخري أبرق بوليس لمعات انتربرينرشيب زتيو أب زغفر انتربرينرشيب زكايت سرحتي أب معوات هاجراوي علاماتات لمعات قدوم بقصالنت كتصاوتو بهالفترة معباي واقا خوسخ زخل متشو إيكوسيستم انتربرينرشيب نمهناصن كمز تدالون قريبيو بيت مخري بزعباتي بوليسي سفي حزتن التاوتات موسخن دحر مكيادو ات بوليسي ببيت مخري مينسترات دحر مصداقو كاب 10 تخلت الري 2018 جميرو اب قبر خوعل بملؤ دمصي توسينالو بانك نقد إثيوبيا كاب وصا ገንዘብ ንምልኣኽ ዝቐለለን ምቹን ዝገብር CBE Connect Digital Wallet ዝበሃል ሓድሽ ኣፕ ኣቕሪቡ ፈጻሚ ምክትል ፕሬዝዳንት ኮርፖሬት ሰርቪስ ባንክ ንግዲ ኢትዮጵያ ኣቶ ኤፍሬም ሙክሪያ ዲጂታል ኢትዮጵያ ንምግሃድ ካብ ዝወሰዱ ስጉምትታት ሓደ ምዃኑ ገሊጹ ትካል ኤግል ላይን ሲስተም ምስ ሓፍቲ ኩባንያ ዝኾነ ስታርፔይ ፋይናንሻል ሶሉሽን ብምትሕባር አፕ CPE Connect ዓማዊል ብዘይ ዝኾነ ተወሰኸ ኸፍሊትን ናብ ኢትዮጵያ ብሕጋዊ መንገዲ ገንዘብ ክሰዱ ከም ዘኽእሎም ይንገር ብተወሰኺ ምስ ካልኦት ናይ ባንኪ ሒሳባት ብምትእስሳር ክጥቀምሉ ዝኽእሉ አፕ ኮይኑ ናይ ገዛን መኪናን ልቓሕ ንኽረኽቡውን ከም ዘኽእሎም ይንገር ኣሎ ዋና ስራሕ አካያዲ ኤግል ላይን ሲስተም ቴክኖሎጂ አቶ በስፉቃድ ጌታቸው ብወገኖም ብኮኔክት ኤጀንት አቢሎም ዓማዊል ካብ ዝደለይዎ ናብ ዝደለይዎ ሰብ በቀጥታ ናብ ሰብ ከሰጋግሩ ዘኽእሎም አፕሊኬሽን ምዃኑ ገሊጾም ዋና ዳይሬክተር አገልግሎት ዲያስፖራ ኢትዮጵያ አምባሳደር ፍጹም አረጋ ብወገኖም እቲ አፕሊኬሽን ካብ ዲያስፖራ ዝፍጠሩ ጸገም ቅርሺ ከም ዝፈትሕ ገሊጾም ኣለዉ ብተወሳኺ ኣብ መላእ ዓለም ዝርከባ ኣብያተ ጽሕፈት ሸርፊ ወጻኢ ሕጋዊ ፍቃድ ዘለወን በዛ አፕሊኬሽን አቢለን ስርሐን ከካይዳ ከም ዘኽእላውን ተገሊጸሎ مبل 35 تعواتي توانجا أفريقيا سنغال ናብ ርእሰ ከተማ ዳካር ምስኣቶት ብፕሬዝዳንት ባሲሩ ዲዮፋዮ አቀባብላ ተገይሩሎም ኣብ መዛዘሚ ግጥም ንኣንጋዲት ሃገር ሞሮኮ 1-0 ዝሰዓረት ኣናብስ ተራንጋ ኣብ መዛዘሚ ጾታ ብመንእሰይ ፕሬዝዳንት ካልኦት ላዕለዎት ሰበስልጣንን አቀባብላ ተገይሩሎም ኣሎ ብሰንኪ መውቃዕትን መቕዛዕትን ናብ መዛዘሚ ጾታ ዘይተሰለፈ ሓለቃ እታ ጋንታ ካሊድ ኩሊባሊ ንፕሬዝዳንት ዋንጫ አፍሪካ አበርኪቱ ካብ ዝሓለፉ 4 ዋንጫ አፍሪካ ኣብ 3 ናብ ፍጻመ ዝበጽሐት ሴኔጋል ኣብ ታሪክ ንኻልኣይ ግዜ እቲ ዝዓበየ ዋንጫ እታ ሃገር ክትዓትር ክኢላ እያ ፕሬዝዳንት አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ግሪንላንድ ንምቁጽጻር ንዘቕረቦ እማመ ኣብ ልዕሊ ዝቃወማ ሃገራት አውሮፓ ታሪፍ ክድንግግ ምዃኑ ክገልጽ እንከሎ ነዚ ሚእታዊት ግብራዊ ከም ዝገብር ኣፈራሪሕሎ محازوت هاجرات أوروبا أب زوريا لعلاونة غرينلاند أيفال يبلالوا مينستر قدايات وصاي دنمارك بريزيدنت أمريكا بتحوصر اسم حدار زلوا جزء دنمارك نمونان بمفرراح لعلاونتا أب حدقا كأتو خمزيك الأسميرلو صحافة قدايات وصاي بريطانيا إيفت كوبر صاي عدل غرينلانداويانن دنماركاويانن راح كوسنو يوم زبل مركز هاجرات دقيمة الرجاجيس الله بريزيدنت أمريكا واشنطن غرينلاند كاب دنمارك تجزء أب سمع كساب زبصح كاب حدا لكاتي جميرو ناب أمريكا أب زلأخ زخونا خلو أقحوت 10% قرض كفل مخانو كاب حدا سنة جميرو دما زين أب 25% حفك بالمخانو جليزو ترامب تمثال سقومتي أب على دنمارك نرويج سويدن
فرنساين جرمنن هولندن فنلندن كلن أبالات نايتي أب 1949 استمسرتا لفنتي مكلخال نيتو إين جبراوي كم زخونون أفليت الله نزمفر راح تعريف زملكات بتي زوت أنا كخيد مخانو مستحاتتون هو 100% يلو الرجاجيز الله روسيا حدش متقعتي أكايدا روسيا أب العلي ممنجو حيل إلكتريك يوكرين عبي متقعتي سو ألبو نفرتي كم زكايدت يقلز الله اتي أب حمشت زواتات يوكرين حيل إلكتريك مقرات زس عب متقعتي بزو حسابات نبرد مقات تغالي عمالو حيل أير يوكرين كم زحبرو روسيا 145 متقعتي سو ألبو نفرتي كم زكايدتن كابزيوم اتوم 126 بتقيت كم زودقون حبيرو اتمتقعت دما سومي اوديسان كالوت زوباتاتن كم زوقعون مينستر يوكرين افليط الله اتي مينستر حيل الكتريك بقلطوف ناب نبور نمملاس يسرح كم زلو كوان تغلص اب صطتاوي حدغاتات ግን አጠንቅቆሎ አመንጎ ሩሲያን ዩክሬንን ዝካየድ ዘሎ ኾይናት ንምቁራጽ ዝተጣየሸ ናይ ሽምግልና ጉጅላ ገና ጭቡጥ ውጽኢት ዘይምምጹ ምልክት ናይ ትግጭት ዝተሐላለኸ ምዃኑ ተንተንቲ ይገልጹ ኣብ መወዳእታ ፕሬዝዳንት አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ግሪንላንድ ሃገራዊ ድሕንነት አሜሪካ ንምውሓስ ክወስዳ እዩ ክትብል ምክትል ጸሓፊት ፕረስ ዋይት ሃውስ ኣና ኬሊ ገሊጻ ፕሬዝዳንት ትራምፕ ግሪንላንድ ብዓይኒ ሃገራዊ ድሕነት ስትራቴጂካዊ ኣገዳስነት ዘለዋ ቦታ ምዃና ይኣምን ነበርቲ ግሪንላንድ ድማ ካብ ዘመናዊ ስግኣታት ዞባ አርክቲክ በአሜሪካ እንተዝሕለው ዝሓሸ ኣገልግሎት ከም ዝረኽቡ ርግጸኛ እዩ ትብል ኣና ወሲኻ እቲ ፕሬዝዳንት ኣብ ውሽጢ ሃገርን ወፃእን ነዊሕ ዝጸንሕ ሰላም ንምስራት ቆሪጹ ተላዒለሎ ክትብልውን ተዛሪባላ ትራምፕ ናብ ቀዳማይ ሚኒስተር ኖርዌይ ጆናስ ስቶሮ ኣብ ዝለኣኾ መልእኽቲ ሽልማት ኖቤል ሰላም ብዘይ ምዕዋቱ ድሕሪ ሕጂ ብዛዕባ ሰላም ጥራይ ናይ ምሕሳብ ግዴታ ከም ዘይስምዖ ገሊጹ እዩ ፍትዋት ተኸታተልቲ ሶሎዳ ሚድያ ንሎማዓንቲ ዝነበሩና ዜናታት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም ስለምክትታልኩም ኣዝና ኢና ነመስግን ሰላም